انا بعت قلت على الجروب. انا بعت لسه بعت حالا وبقول على الجروب. استنى ابعت مرة تانية. معرفش. الناس كلها قعدت تقول ان احنا عايزين السيشن. انا لسه بعت حالا على الاونلاين. بعتت هي جولي. محتاجة تظبطي المايك يا جوليا. ان الموضوع ان انت مش عارفة تتكلمي، ده هيبقى بأوبستكل النهاردة شوية، علشان احنا مش باعتين الإجابات. بس حاولي تحلي كده وربنا يسهل. احنا معانا ميسم. ميسم انت سامعاني؟ ماشي. يلا بينا. احنا هنبتدي. واللي هيجوين معانا بقى يبقى يجوين later on. اوكي، احنا النهارده معانا exam 13. هنبتدي في السؤال الأول. ميسم، أنا مش عارف إذا كنت أنت سامعاني ولا لأ. يا تكتبي يا إما تعملي unmute لنفسك كده، قولي لي بس تأكدي إن أنت سامعاني. آم، يلا. بسم الله. جوليا. If xy plus 7y equal to 84 and x plus 7 equal to 3, what is the value of y؟ طيب ثواني بس عشان في حد خبط على الباب. ثانية واحدة بس. ثانية واحدة وحاجة تانية. جوليا. جوليا أو ميسن، السؤال هنبتدي في الموضوع ده إزاي؟ جوليا do you have any idea؟ حد عنده سؤال؟ حد عنده فكرة؟ احنا الامتحان خلاص. We will get X first. اوكي، خلينا نشوف هو بيقول لنا ايه. اوكي تمام.
خلينا نشوف الجيفنز بالنسبة لنا كانت ايه. xy plus 7xy plus 7y it will be 28. 28 خلينا نشوف export. اوكي خلينا نجرب نعمل كده، نبتدي. ساعة. perfect. أنا كان عندي xy plus 7y equal to 84 and x كان عندي هنا xy plus 7y plus 7y equal to 84 plus 7y equal to 84 و x plus 7 equal to 3 sorry x plus 7 equal to 3 هيبقى x equal to minus 4 صحيح، يبقى minus 4y plus 7y equal to 84 3y equal to 84 يبقى y equal to 28. perfect. fine. السؤال اللي بعده since x plus 7 equal to 3 x sorry دي الانسر sorry. هنا السؤال ده حلو، السؤال ده يقول when four given numbers are multiplied together the product is a negative number. The product is a negative number. The following could be true about the four numbers. فهنا بيسألني بيقول لي أنا عندي 4 أرقام، ال4 أرقام دول لو انضربوا في بعض البرودكت will be negative. حلو. فهو بيقول إيه بقى؟ إيه ال possibilities إنه 1 is negative 2 are positive and 1 is 0. هل ده صح ولا لأ؟ إحنا multiplying، فلو واحد is 0 يبقى البرودكت is 0. تمام؟ لأ. طيب B is correct. جميل. خلينا نشوف. لو فأول واحدة وتاني واحدة 1 is 0 يبقى multiplying C يبقى ده A و B مستبعدين. 2 are negative and 2 are positive. لو 2 are negative multiplied together يبقى البرودكت will never be negative. will never be negative. صح يا جوليا؟ فهمتيها؟ لو 2 negative multiplied together هيبقى product is positive، وانا عندي الاثنين التانيين positive وهو بيقول لي ان البرودكت is negative. فانا عندي لو 2 are negative and 2 are positive the product will be positive، فمش هتبقى C. D 3 are negative and 1 is positive. لو انا بضرب 3 negative في بعض البرودكت ايه؟ البرودكت is negative. في positive يبقى البرودكت is negative again، يبقى its possibility انها دي it's possible. E 4 are negative، لو 4 are negative يبقى ال product is positive لانه negative multiplied by negative is positive multiplied by negative is negative multiplied by positive is positive by multiplied by negative again هتبقى ال product is positive. يبقى الانسر بتاعي is D. وصلت يا جوليا؟ اوكي بيرفكت. انا ميسم معانا، انا يا ريت بس ميسم يا تتكلم يا تتشات معانا تقول لنا بس ايه الفكرة. حلو. If x plus y equal to 5 and x minus y equal to 3, then x square minus y square equal to x square minus y square. How can we denote it؟ هتبقى ايه يا جوليا؟ x square minus y square ايه الديكومبوزيشن بتاعها؟
decomposition بتاع واي بقى. انتي صح. تمام. delete. بالظبط. حلو. خلينا علشان الشرح بتاعنا، فهنا x square سوري، وكان بيقول لي إن x square minus y square سوري y square ممكن تبقى x minus y في x plus y، صح؟ x minus y كان بيقول لي 5 ولا 3 هنا؟ x minus y ب3 ودي ب5 equal to 15، صح؟ اوكي، يبقى الانسر بتاعي is 15. perfect. I got x and y by mode 5 1. بصي انت ممكن يعني انت ممكن تحليها تقولي ان، وفي نفس الوقت تقولي ان x equal to 5 minus y وتعوضي هنا. يعني كل الطرق تؤدي الى روما، بس دي اسرع، اسرع واحده يعني. in تمام، انا هعمل minimize in the figure. هو ده كان اخر واحد. اوكي. in the figure above which is right here, what fraction of the circular region with center O is shaded. اوكي. البرسنتج هنا قد ايه؟ هو بيديني ان هنا الانجل دي 120، فيبقى الشيدد اريا الانجل بتاعها از 60، صح؟ السيركل بتاعتنا is 360 degrees، فيبقى هنا دي 60 plus 60 equal to 120. 120 هي تلت الاريا، فيبقى الانسر بتاعنا is دي. مين دخل معانا؟ ميسم دخلت. perfect. وصلت دي يا دكتورة؟ أنا بس أفتح الشات. أوكي. perfect. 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 Which of the following is a graph of a linear function with both a negative slope and a negative y-intercept؟ دي سهلة دي، أعتقد إنها واضحة يعني. لو ميسم تقدر تجاوب أو تكتب في الشات أو تسمعنا تتكلم معانا فاين. الأنسر دي. حرام يا شيخة، حرام يا شيخة. جوليا أنا كده هقلق، ده الامتحان خلاص بعد بكرة يا جوليا. هو بيقول لي أب شوية. أوكي. بيقول لي نيجاتيف سلوب and negative y intercept. negative slope and negative y intercept. E. perfect. تمام. question 6. if k square minus 4 equal to 4 minus k2. ها، ممكن نعمل نفس ونفس الموضوع ده. نجيب k2 سوري بس ثانية واحدة بس أظبط كده حاجة. دي كان عايز ثانية أنا برسم بس حاجة بشوف إزاي نقدر نكتب بطريقة أفضل.
تمام. um, sorry, chat. Mister, are you sure this is exam 13? ده كان exam 13. set to test. sorry. test 13. ده test 13 يا دكتور. real صح. plus or minus 2. طيب خلينا نكتب كده. فأنا عندي k square minus 4 equal to 4 minus k square. عندي square k square minus 4 equal to 4 minus k square. يبقى هتيجي هنا 2k square بالظبط equal to 8. k square equal to 4. k equal to either minus 2 or 2. Perfect. If b power 2x plus 1 equal to b power 3x minus 1 for all values of b, what is the value of x؟ يبقى b يبقى الباور ده equal to الباور ده يبقى 2x plus 1 equal to 3x minus 1 صح؟ 3x minus 1. خلينا نحل. تعالي هنا clear. ليه حاسس إنها مش زيرو؟ فهو بيقول لي هنا 2x plus 1 equal to 3x minus 1. يبقى هنا x equal to x equal هنا دي x equal to 2 صح؟ 2x 4 plus 1 5 6 equal to 5. يبقى x عمرها ما هتبقى ايه 0 لأن لو x بزيرو هتبقى دي 1 ودي minus 1 صح؟ يبقى x is not equal to 0. x equal to 2. صح يا دكتور؟ وصلت؟ لا نو ما وصلتش. واي. تمام. حلو السؤال ده. انا عندي هنا بيقول لي ايه b to power 2x plus 1 equal to b للباور 3x minus 1 صح. يبقى 3x minus 1 equal to 2x plus 1. يبقى 2x plus 1 equal to 3x minus 1. هنا انا هجيب 2x هنا وهجيب الواحد هنا. فانا الواحد دي هتيجي هنا هتبقى دي 1 plus 1 equal to 3x minus 2x. يبقى دي 2 equal to x صح؟ بالظبط. انت بقى لو عوضتي في زيرو لو حطيت الاكس بزيرو لو يبقى 2 في 0 plus 1 equal to 3 في 0 minus 1. عمر الواحد ما هتبقى تساوي minus 1. اوكي؟ لا
بيرفكت. جميل. ماشي. A North High School. تمام. At North High School, the number of students taking the French is decreasing by 20 students per year, and the number of students taking the Spanish is increasing by 10 students per year. This year, 250 are taking French and 100 students are taking Spanish. Which of the following equation could be used to find the number of years until the number of students is same in both courses? Hmm. إيه يا جوليا، هنحل دي ازاي بقى؟ تعالي يا ستي. احنا معانا ميسم. ميسم، انت سامعانا؟ انت يعني على الشات سامعانا على الفويس؟ انا عشان بس مش عارف انجيج معاكي خالص. حلو. هو هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان الفرنش ستودنتس، انا عندي 250 student، وعندي كل سنة في الفرنش are decreasing by 20 students per year. يبقى أنا عندي كل سنة 250 minus 20x، ده اللي بيديكريز. اوكي. ده equal to French students. طب الاسبانيش بينكريز، فهو 100 plus 10x equal to، صح؟ Spanish. يبقى امتى بقى الاتنين هيساووا بعض؟ لما 250 minus 20x equal to 110x. اوكي. يبقى الايكويشن ايه هي السولوشن بتاعنا. تمام. وضحت دي؟ بيرفكت. حد دخل معانا؟ سارة. تمام. If y equal to x cube minus 1.5, for what values of x is y equal to 2؟ ها، سمبلي كده هنعمل ايه على طول؟ دي سهلة دي. هنعمل ايه؟ y equal to من غير ولا سلوب ولا اي حاجة، نحط y equal to 2 على طول وتبقى x هي الفاليو. اوكي. اهو على طول عوضي هنا. يبقى احنا هنحط 2 equal to x cube minus 1.5 x cube equal to 3.5 which is 1.52 على طول. اوكي perfect. آه سارة، لو سمعانا او لو ما عندكيش مايك وعايزة تكتبي على الشات، احنا شغالين على الشات. تمام. حلو السؤال ده، انا بحب الأسئلة دي. The length of rectangle is 4 times its width. If the perimeter of the rectangle is 40 centimeters, what is the area؟ تمام. What is its area؟ ها، 5 minutes كده، أو مش 5 minutes بقى، دقيقتين هنحل السؤال ده. يلا بينا. ها، همسح كده وأجهز عشان نبتدي نجاوب السؤال ده. مهم. سارة و
وبيقول لي اللين 4 times الويدث. 4 جوليا. جوليا بتقول 4. دي الاريا يا جوليا. انا هقلق كده. سارة وصلتي الإجابة؟ still solving. اوكي. احنا تقريبا هيبقى فاضل 5 دقايق وهتنتهي التايم بس بتاع زوم. هبعت اللينك تاني ونخش سوا مع بعض. اوكي. اي. فجوليا بتقول ايه، سارة لسه ما حلتش. طيب خلينا نبتدي وسارة تشوف معانا. انا بيقول لي انا عندي ريكتانجل، بس هو بيقول لي ايه، اللين 4 تايمز الويدث. فانا عندي كده حاجة طويلة بالشكل ده كده. طبعا رسمة تقليدية. سوري. تمام. فهو بيقال لي دي ال ثواني. ثواني. عايزين نرجع كده. ثانية ثانية ثانية. أنا عايز أمسح ده وأمسح ده. فأنا عندي ده ال L وده ال W. آه. سوري. L equal to 4W صح؟ هو بيقول لي إن البريمتر is 40. فالبريمتر هو 2L plus 2W equal to 40. يبقى ال هنا يبقى 8W. سوري بلس دي بلس أنا آسف. بلس 2W equal to 40. يبقى W equal to 4. ماشي. و L equal to 16. يبقى الاريا هي ال L multiplied by W equal to 4 multiplied by 16 equal to 64 سنتيمتر. يبقى الانسر is E. سارة وصلت دي؟ شفتي ازاي حليناها؟ اوكي بيرفكت. ميرسي. حلو قوي. بيقول لي g the function g where g of t equal to 0.066 t plus 0.96 can be used to represent this relationship between the grade point average g of t and the number of hours t spent studying each week. Based on this function, students with a grade point average of 3.5 studied how many hours per week. Hmm. يبقى هو بيقول لي الفانكشن دي بتوضح العلاقة أو relationship between hours have been studied and the grade. فالستودنت اللي عندنا جاب الجي بي اي بتاعه 3.5. يبقى هو study كام many hour. يبقى أنا عايز أعرف t. فg of t equal to 3.5. ها. يبقى هنعمل إيه؟ حد يقدر يقول لي الإيكويشن؟ ب جوليا أنت بتجاوبي بسرعة وبعدين تندمي. بالراحة. ازاي يعني باللوجيك كده ازاي يستدي ساعة واتنين من عشرة في الأسبوع؟ نو واي طبعا. مم. ها. ها. هنا بيقول لي g of t equal to 0.066 t plus 0.96 بالظبط كده. يبقى 3.5 equal to 0.066.
t plus 0.96. يبقى هنا 2.54 equal to 0.066. t يبقى t equal to 2.4 على 0.066 equal to ها طلع calculator count 2.54 2.54 2.54 على 0.066 equal to 38.4. ممتاز. Perfect. وصلت؟ تمام. طيب هو الميتنج هيقفل. انا هبعت لينك تاني على الجروب ونخش تاني سوا. اوكي. هو بيقول فاضل 10 دقايق، ممكن نحل مسألة كمان. طيب x square minus 2x plus 3 equal to x cube plus 2x plus x square is equivalent to ها هوبا جوليا وسارة. حد يعرف يجاوب السؤال ده بسرعة كده؟ زيرو. بيرفكت. الله. جوليا. اي. تمام. طيب احنا عندنا اجابتين كده، وحد بيقول زيرو وحد بيقول ايه. تمام. تعالوا نبص على الايكويشن دي. هو بيقول لي الريبريزنتيشن هنا انا عندي اكس سكوير واكس سكوير، يبقى انا عندي اكس سكوير دي هتتشال وهسمبليفاي الباقي اكس كيوب بلس 2x equal to minus 2x plus 3. فهنا دي هتيجي هتبقى x كيوب بلس 4x والبلس 3 هتيجي الناحية التانية هتبقى minus 3. يبقى الانسر is E. وصلت دي يا سارة؟ خدتي بالك انت حليناها ازاي؟ سارة مش مقتنعة بالإجابة انت. نحلها. I thought 2x will be removed. لا، ما انت عندك هنا دي ماينس ودي بلس، اللي هيتريموف هو الاكس سكوير. وحتى لو كانت ال 2x will be removed هيتبقى ال 3 والاكس كيوب، فعمرها ما هتبقى الايكويشن will never be equal to 0. نحل الايكويشن دي كده بسرعة. تمام، عشان بس ايه الناس اللي بتسجل او هتشوف التسجيل بسرعة عشان we're running out of time. عايز بس اشوف مين دخل معانا. سارة، جوليا، رنا حسن. تمام، ازيك يا رنا؟ You cannot remove 2x because when you move it it will be on the other side. طيب لا، هريموفها يا جولي. ال 2x 2x كانت هي اللي هتريموف ولا كان مين اللي هيريموف؟ ال 2x هي اللي مش هتريموف، الاكس سكوير will be removed. تمام. فانا كان هنا انا عندي x square minus 2x plus 3 equal to x cube plus 2x plus x square. فالاكس سكوير will be removed مع الاكس سكوير، وهنا هيتبقى x cube plus 2x equal to minus 2x plus 3. يبقى x cube plus 2x plus 2x minus 3 equal to 0. يعني x cube
plus 4x minus 3 equal to 0. اوكي، وهو answer number E. طيب انا هقفل بس السيشن عشان التايم بتاع الزوم، وهبعت اللينك تاني نخش كلنا نكمل باقي الاكزام. ماشي، انا هترمينيت دلوقتي وايه، وهبعت ميتنج.